هاي دزل ابو حنين. اي. بابا هاي شنو بس تحطها؟ لا تفوت بالثلج الزايد، اطلع منها تعال. مو تبلش ملابس. يلا خلص. عندي فكرة ثلج، نروح الثلج حتى نقدر نمشي. يلا هوب. عليج راح واحد يصدر من عنده العراق سيجاريات. ما يحتاج جاهم. والله. خبرت بعمان. ايه. تقول شيء يعني 5 سنتيمات. يا. اي والله. هو احنا من تمطر بعمان ثلج يجينا البرد. عجيب. يقول 5 سنتيمات الثلج عندنا. وزايد يعني. لا ما شاء الله احنا جبال. احنا يقشون بي. قلت لها حجز لي صورة حتى ترتاحين نفسيا. ويلي يا مع الشجرة ويلي. ويلي على حظكم، ويلي يا ابي، شنو اللذة من هالفقر هذه؟ نظف الباب، نظف الباب، نظف الممر، نظف الممر، قشه من الممر وحطه. لا لا لا. جمدت اني. شو ما اشوف جهال برا، بس جهالي. متعودين على الثلج هنا. لا وين؟ اي خوش. عندي شغله حلوة. خوش جديدة هاي. راح اتعمر انت هنا. بابا شو تسوي؟ تسوي له هيك. اقعد انت تسوي له راس بعدين. ها؟ انت تسوي له راس بعدين. غير يصير بطولة أميرة يلا. ليش هاي شنو؟ هذا جسم. هاي الايام. هلا صمت جدي اني. يما ثلج. وانت اذا ما تمرضهم ما ترتاح. غطي ذاناتك انت تحفة. والله لطيف. خليه يدوس. قشو قشو من يم الشقة، قشو من يم هاي. تعال قش هذا، تعال قش هذا. خلصنا مني. لا لا انت رجلك مو يابا على عينك الصلفه. انا اجيب جزرايه؟ لازم اوقفها. هاي تصورون من قدام. ما لقيت اصغر من هاي الجزرايه شوية؟ اي كسرتها. هي ماكو، هاي اصغر شيء هذه. ويلي على حظي. يا هي نجيب. اي ها هاي فلاحتني. إذا ما تمرضهم ما ترتاح. اروح اجيب لنا وحده. ماما جيب لنا بابا ما شوكليت بعد ما سليت. تجيب الهاي جزرايه بالقاع. بابا شوكليته. عيونه راحت. لقاها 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 لقاها. طابت الشوكليت. يما جميتي تاني. بابا بابا تعطيه. عندك كرش. ويلي يابي. كملها. لازم ما يعطيك. بابا لازم نعطيك. حط ايد. وين يجيب الايد؟ ايدي. اقول لك اكو خشب هنا. اقول لك عوده يعني. يا عوده يا ماكو. اقول لك الاشجار كلها مصبوطه ابو ابوها. راح منتهي الاشجار. اليوم ظل لازم تجمد عليه. يقول يصير متر نهاية الواحد، يصير متر، متر نص متر. ما السعوديات يحكن ما ادري. احنا اول مرة. يبا نحت شوية من جوا. ها؟ نحت من جوا. كافي تم تم توقع راسك. ايوه good good job. شوف خلينا نكسرها. بس يلا يا معود راح ينجمدون. هاك صورة تعاد من قدام. وين احنا بهذا صمتان صمت جد جدا ابوي. خلينا نسوي بعد واحد الآخر. اي غالي راحت شوي من جوا. مين هذا؟ انت صار بيك انتي؟ ها؟ خشمها راح. شنو؟ خشمها. تبين شو خشمك؟ خشمها؟ أميرة مثل هاي اللعبة مال ماريو. ها؟ شايف هذا باللعبة مال ماريو؟ ها؟ باللعبة مال ماريو هذا الثلج. هذا الثلج اللي قمت شايفه تتذكره؟ ايوه. بابا تسوي الكبريت. الكبريت. اسوي الكبريت. نسوي يلا واحد لنا. اسوي الكبريت. ما الكبريت ويا هذا نسوي. يا راد بعد دقم امير، عندك في شيء؟ دقم. دقم دقم. اي جيبي شوكليت. لا يلا ما يحتاج هاي. فشي احمر. ها؟ فشي احمر. فشي احمر يا ماكو. بعد خلينا نسوي واحد لا. واحد لا. كافي يا امير ترى راح تثلج. لا لا. نسوي الكبريت. الكبريت. هاي فيديو تصور؟ اي.